راه انت اللي ماركه، انت راه هو اللي ماركه. الله يستر. اول حاجة اللي بغي نقول كنشكروا الجماهير المغربية كاملين، كنشكرهم بزاف، كنشكروا الشعب المغربي كامل، والحمد لله كنهديو لهم هذا الفوز هذا، وكنهديو لجلاله الملك الله ينصرو لينا حتى هو، وان شاء الله خير الماتشات الجايين ان شاء الله. لويس انريكي يبحث عنك يا أناحي، أين هو أناحي؟ لا لا، الحمد لله اليوم عندنا نقدروا نقولوا درنا شي حاجة، حققنا واحد دخلنا اليوم للتاريخ في افريقيا وفي كاع العرب. احنا فرحانين بزاف وكنشكروا بزاف هذا الجمهور اللي ديما كاين ورانا، ديما كيساندنا، وكنشكروا كاع l'Afrique اللي ديما كتشبعنا، ديما مشجعينا، لا هما لا العرب حتى هما. donc الحمد لله على هادشي كامل، هادشي كامل فضل staff، فضل ال fédération، فضل الجمهور. donc ان شاء الله دابا غادي نفرحوا مع العائلات ديالنا، نفرحوا اليوم ان شاء الله، ومن غدا ان شاء الله نبريباريو الماتش الجاي. بدر، يا له من تاريخ. والله يوم الذكرى، يوم اللي افتخروا به حنايا كمغاربه، كعرب، كافارقه كيف قال عز الدين. الحمد لله هذا الشيء اللي وصلنا ليه بمجهود كبير من اللاعبين، من جهاز فني، كل واحد ساهم في هذا الانجاز. شكرا للجمهور اللي ما نساوش الدور ديالو اللي دائما كان السند ديالنا، نتمنوا اكثر من هذا الشيء اللي وصلنا ليه ان شاء الله. سليم، سليم. باش تعرف شكون ال préparateur ديالي؟ شكون؟ احكي لنا هذه القصة. الماكلة تيقاد لي salade ديما تيقول لي هيا تدخل. جبنا اخي، انت عارفني انا. الله يحفظكم، شكرا جزيلا سليم، merci beaucoup، merci، merci beaucoup. بسفيان، thank you very much. شكرا لك. كيف تشعر بعد هذه الليلة المميزة؟ قبل كل شيء أنا تعبان، لكن الحمد لله ما أحرزناه اليوم أمر رائع للغاية، وأنا سعيد جدا. هذا حلم تمكنا من تحقيقه وأن نتأهل إلى نصف العالم. هل توقعت أن تصل إلى هذه المرحلة مع المغرب؟ لأكون صادقا معك، علمت بأن لدينا فريقا رائعا، وأعتقد بأن في الحياة علينا أن ننظر إلى ما هو بعيد، وأن ننظر إلى المباراة كل مباراة على حدة، وعندما نبلغ لهذه المراحل النهائية يمكننا أن نشعر بما حققناه. شكرا لك، شكرا، شكرا.